كيشرف على العمل والتنسيق ديال كاع العمل ديال المجالس الجهويه الاخرى. جينا لهنا لبروكسل بمحض ارادتنا يعني باش نتلاقاو بكم، لانه اكتشفنا بانه خصنا نتلاقاو من خلال الناس اللي كيجيو عندنا للمكاتب. العمل ديال الموثقين دائما هو انه يعطي استشاره ويتقاسم المعلومات اللي عنده، ولكن حنا كمؤسسه جينا باش نعرفوا بالدور ديالنا حنا كهيئه، يعني ان اوردر بروفيسيونيل، شنو كنديروا، شنو يمكننا نديروا وكيفاش يمكننا نساعدوا. اذن هذا هو الهدف الرئيسي، وبطبيعه الحال اكوتي دسلا غادي نشاركوا معكم واحد المجموعه ديال الهموم اللي كاين اللي غنجاوبوا عليها من خلال لقاءات ولا من خلال دي تابل انديفيدويل. حنا tout à l'heure on va faire واحد بريزونطاسيون من الاخوان كاملين que je vais vous présenter، وكاين من بعد غنديروا دي سيونس اون ابارتي، يعني غنديروا لقاءات tout à l'heure مع السيد القنصل العام مع الاخوان. فاتفقنا باش انه يكونوا دي انديفيدواليتي اللي عندهم اون كيستيون بارتيكولير في ان دوسي بارتيكولير او شي حاجه اللي هي كي لو تراكاس، يسول ان نوتير ولا ان ريبريزونتون دادمينستراسيون. Bien sûr, la salle pourra interagir. Nous, on est à votre disposition avant, après, il n'y a pas de problème. On pourra rester jusqu'à très tard ce soir. Donc, Jasmine Souli, Dmsi, Namsi. قبل ما تقدم الاخوان اللي معك، غير بالنسبه كاين القسم الاول هو واحد عباره عن سؤال جواب، غادي نديروا واحد التقديم ان شاء الله. من بعد الى جات على خاطركم في الاول ما تكونش اسئله خاصه، اسئله بيرسونيل خليوها من بعد، كل واحد يكون عنده الملف ديالو باش نكونوا عمليين. هما نيت الاخوان جاوا من المغرب عندهم تصور جديد، لي ديسكور سي ريفولو. انا هاد الناس بغيتهم، انا علاش جيت لهنا؟ لان انا منهم، فهمتيني؟ هذا هو الهم ديالي. انا بغيت ملي يخرجوا من هنا يخرجوا عندهم فاهمين شنو هو الدور ديال الموثق، العمليه كيفاش كتتم من الاول، يعني من ناحيه لي ماتريكولاسيون لونغوجيسترون، يعني جميع المراحل يفهموها باش ملي يجيو للقنصليه يجي فاهم، او لا ملي يمشي للمغرب ان شاء الله يعرف العمليه كيفاش كتتم. فكنطلب منكم الاسئله اللي هي بيرسونيل دابا ما تطرحش لان غادي تاخذ الوقت، يعني ما تبيرسوناليزيوش ان شاء الله. ومن بعد غادي نديروا دي بتيت اتوليي، مازال غنصايبوا لا صال كل هذا باش تطرحوا الاسئله الخاصه ديالكم مع احد الممثلين اللي كاينين في الوقت. شكرا سي زناد. مرحبا. دونك قلت كاين معايا نبدا بالاخوان اللي هما الزملاء ديالي، الاستاذ توفيق عزوزي اللي هو نائب الرئيس هو اللي يشرف على هذا التنسيق على اللقاء مع الاخوان. كاين الاستاذه ياسمين العلوي اللي هي موثقه في سلا وكاتبه العامه ديال المجلس الجهوي ديال الموثقين الرباط. الاستاذه سعديه قدوري موثقه ايضا في سلا والامينه العامه ديال المال مولد الفلوس. كاين الاستاذه خديجه سقراط عضو بالمجلس هي الو. كاين الاستاذ احمد الوزاني موثق في الرباط وهو عضو ايضا منتخب ديال المجلس الجهوي ورئيس ديال قسم التواصل. كاين معنا الاستاذ يوسف عدواني اللي هو موثق السخيرات وايضا عضو ديال المجلس وكيهتم بالمسائل ديال التكوين. هذا من ناحيه ديال الموثقين. من جانب ديال الادارات فاحنا اونكور اون فوا يعني واحد المبادره ديالنا راسلنا واحد المجموعه ديال الادارات باش ما نبقاوش محتكرين غير على النوطاريا، فراسلنا مجموعه ديال الادارات منها وزاره العدل. اليوم معنا الاستاذ ابراهيمي حسن الابراهيمي اللي هو قاضي ملحق برئاسه النيابه العامه وكيهتم كيهتم وكيتكلف بالمسائل ديال الاسره والمسائل المدنيه. وكاين معنا الاستاذه بشرى رمضاني اللي هي من مكتب الصرف لوفيس ديشونج كو فو كونيسي سيغتينمون. وكما قال السيد القنصل العام فاحنا وجهنا الدعوه للوكاله الوطنيه للمحافظه على المملكه العقاريه اللي هي كنعرفوا المحافظه. مع الاسف ما تاتاش للسيد الممثل ديالها انه يوصل في الوقت، فهذه من بين لي زاليا ديال لورغانيزاسيون. دونك فوالا الوغ تري بريفمون لو كونساي بديت قبيله كنتكلم على المجلس الجهوي. المجلس الجهوي باش تعرفوا واحد المساله علاش اليوم حنا خرجنا كنتسائلوا علاش اليوم هذه المبادره، لانه لو نوطاريا في المغرب يلاه في 2012 خرج واحد القانون جديد كينظموا من جديد. في 2012 تمكنا اننا نكونوا عندنا دي زوردر بروفيسيونيل كوم aujourd'hui ce que je vous présente, c'est-à-dire كاع لي نوتير
اللي هما في واحد المنطقه كيكونوا اوبليغاتوارمون سومي اديرون لهذاك لو كونساي دو لوردر دي نوتير اللي كيكون عنده الصلاحيه انه يراقبهم. سي تري امبورطون باسكو قبل ما كانش عندنا هذه الصلاحيه هذه. فابارتير دو 2013 درنا دي زيليكسيون الاخوان داروا فيه الثقه اي اون في لو بروميير موندا 2013 à 2016 ودرنا هذا المجلس اللي عنده واحد المجموعه ديال الاختصاصات اللي قلت من بينها اولا التمثيل ديال الموثقين على الصعيد ديال الجهه، المراقبه ديال هاد الموثقين والعمل على انه كاع الموثقين يطبقوا القانون بزائد طبيعه الحال التكوين والدفاع عن المصالح ديال هاد الاعضاء اللي هما الموثقات والموثقين. هذه بخلاصه. فمن بعد ذلك يعني في 2013 2016 كنا درنا واحد الشراكه مع الموثقين ديال باريس، وهذيك الشراكه اللي كنا درنا معاهم سي ان جوملاج، درنا معاهم واحد المبادره بحال هذه لصالح الجاليه المغربيه المقيمه في باريس. فتبينا بانه كاين واحد يعني